اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد يا ربنا بالإيمان والقرآن والإسلام. أنت خلقتنا ورزقتنا وكفيتنا وآويتنا، وكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله أرقيك يا بني، والله يقيك. بسم الله، بسم الله أرقيك من تلعثم اللسان. بسم الله أرقيك من عقدة في اللسان بسبب العين. بسم الله، بسم الله أرقي لسانك. بسم الله أرقي لسانك. بسم الله أرقي كلامك. بسم الله، بسم الله أرقيك. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أبطل هذه العيون نظرت لحديثه، نظرت لبلاغته وفصاحته. هو أفصح مني لسانا، هو أفصح مني لسانا. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أبطل هذه العيون، اللهم أبطل على فصاحته، أبطل هذه العيون على فصاحته. أبطل يا ربنا هذه العيون على بلاغته، على بلاغته. اللهم أبطل هذه العيون يا ربنا حسودة حقودة ومعجبة، ومعجبة ومشتهية ومتمنية ومتهنية. بسم الله أرقيك يا بني، والله يقيك من هذه العيون. بسم الله أرقيك من هذه العيون والأحساد والأنفس. بسم الله، بسم الله أرقي لسانك وكلامك. بسم الله أرقي لسانك وكلامك. بسم الله، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله أرقيك، والله يقيك سوءا عظيما، والله يقيك سوءا عظيما وشرا مستطيرا. بسم الله أرقيك من التأتأة، بسم الله أرقيك من التأتأة والتلعثم. بسم الله، بسم الله أرقيك، والله يقيك من هذه العيون على التأتأة وعلى التلعثم وعلى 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 ضر شديد وعلى بأس شديد. أبطل هذه العيون يا ربنا، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. علمه البيان، علمه البيان، علمه البيان. هو أفصح مني لسانا، هو أفصح مني لسانا. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أبطل ما على التأتأة والتلعثم يا ربنا في لسانه، في حديثه، في بيانه، في كلامه. اللهم أبطل يا ربنا ما عقد لسانه وربطه. اللهم أبطل ما على كلامه لا يفهم. اللهم أبطل يا ربنا ما على تأتأته. اللهم أبطل هذه العيون يا ربنا، والأنفس توجهت عليه ودخلت فيه ولعثمته. اللهم أبطلها يا ربنا على التأتأة والتلعثم. اللهم أبطل هذه العيون نظرت له على بيانه وعلى فصاحة لسانه. اللهم أبطل هذه العيون يا ربنا. بسم الله يرقيك يا بني، والله يقيك من هذه العيون. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله رب العالمين. فتبارك الله أحسن الخالقين. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. اللهم زد وبارك يا ربنا، اللهم زد وبارك يا ربنا، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك. في حسن خطابه، في بلاغته وفصاحته. اللهم زد وبارك يا ربنا في كلماته وفي حديثه. اللهم زد وبارك يا ربنا في فصاحته يا ربنا وبلاغته. اللهم زده وبارك له يا ربنا. وأبطل هذه العيون يا ربنا نظرت له فأثرت فعثرت فعثرت فلعثمت فربطت فتعقدت في لسانه. اللهم أبطلها يا ربنا، أثرت عثرت عسرت أمرضت. اللهم أبطلها تتجدد تتشدد تتعدد تتمدد. اللهم أبطل هذه العيون يا ربنا كثيرة. اللهم أبطلها يا ربنا من امرأة. اللهم أبطلها يا ربنا من رجل.
اللهم أبطلها يا ربنا من أقرانه، اللهم أبطل هذه العيون من جيرانه وأقاربه، اللهم أبطلها فيه وعليه ومعه وحوله، اللهم أبطل هذه العيون مؤثرة، اللهم أبطلها مؤثرة وملعثمة. بسم الله أرقيك والله يقيك والله يكفيك مما على التأتأة والتلعثم. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه العيون الناظرة، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه الأنفس المستقرة، بسم الله أرقيك من الأحساد العظيمة الكثيرة، بسم الله أرقيك من عقد في اللسان وفي الحلق، بسم الله أرقيك من عقد في الشفتين، من عقد في الدماغ أثرت على الكلام، أثرت على اللسان، اللهم أبطلها بحولك وقوتك. بسم الله بسم الله، واحلل عقدة من لساني، واحلل عقدة من لساني، واحلل عقدة من لساني، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، علمه البيان هو أفصح مني لسانا، هو أفصح مني لسانا، هو أفصح مني لسانا. اللهم أبطل هذه العيون يا ربنا والأحساد، أصابته مقارنة بينه وبين غيره، أصابته مقارنة بينه وبين غيره. اللهم أبطل هذه العيون المعجبة والمشتهية والمتمنية، اللهم أبطل هذه الأحساد والأنفس عليه وفيه ومعه يا ربنا، أثرت لعثمته. بسم الله الولي الحميد، بسم الله بسم الله الفعال لما يريد، بسم الله بسم الله القادر المقتدر القدير، سنعيدها سيرتها الأولى، أعده يا ربنا فصيحا بليغا. اللهم احل هذه العقدة في لسانه وفي دماغه، تؤثر وتعثر وتلعثم، اللهم احل هذه العقدة في دماغه وفي لسانه يا ربنا، اللهم احللها وفكها بحولك وقوتك وقدرتك يا ذا القوة والقدرة المتين العظيم. بسم الله يرقي دماغك يا بني، بسم الله يرقي إشارات مخك يا بني على الكلمات وعلى اللسان، بسم الله يرقي لسانك، بسم الله يرقي لسانك وبيانك وخطابك، بسم الله يرقيك يا بني والله يقيك، بسم الله يرقيك يا بني والله يقيك سوءا عظيما وشرا مستطيرا، بسم الله الكافي فسيكفيكهم الله، اكفيه يا ربنا واكفي أباه وأمه وأهله واكفينا أجمعين الشر والضر والحسد والعيون يا ربنا. بسم الله يرقيك يا بني والله يقيك، بسم الله بسم الله هو أفصح مني لسانا، هو أفصح مني لسانا، هو أفصح مني لسانا. اللهم أطل يا ربنا هذه العيون والأحساد على فصاحته على بلاغته، اللهم أطلها على عقد لسانه عند البيان وعند الحديث والخطاب. بسم الله يرقيك والله يقيك من هذه العيون، أثرت عقدت لعثمت تأتأت، اللهم أبطلها يا ربنا بحولك وقوتك وقدرتك يا ذا القوة والقدرة المتين. بسم الله يرقيك يا بني والله يقيك، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله يرقيك يا بني والله يقيك ويحفظك ويكلأك، والله يردك كما كنت وأحسن فصيحا بليغا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه الأحساد والعيون، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات
ورب الأرض ورب العرش الكريم. فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. هو أفصح مني لسانا علمه البيان. فتبارك الله رب العالمين. فتبارك الله فتبارك الله أحسن الخالقين. فتبارك الله. اللهم زده يا ربنا وبارك له. اللهم زده وبارك له يا ربنا في فصاحة لسانه وفي بيانه وفي بلاغته. اللهم زده يا ربنا وبارك له عليه وفيه. سنعيدها سيرتها الأولى. سيجعل الله بعد عسر يسرا. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. اللهم اشفه يا ربنا بالشافية واكفه بالكافية واقيه بالواقية. وافتح له يا ربنا ولوالديه ولأهله ولنا أجمعين بالفاتحة يا فتاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وإذا مرضت فهو يشفين ويشفي صدور قوم مؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيك. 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 ويحفظك ويكلاك ويعافيك. بسم الله اللهم أذهب حرها بردها وصبها. بسم الله اللهم أذهب حرها بردها وصبها. بسم الله اللهم أذهب حرها وبردها وصبها. بسم الله بسم الله بسم الله. أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر.
أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. اللهم عافه يا ربنا واشفه وارفع بلاءه وضره وألمه. اللهم يا ربنا أطلق لسانه. اللهم فك هذه العقد يا ربنا من آثار العيون والأحساد في لسانه ودماغه على مركز النطق يا ربنا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله أرقي لسانك، بسم الله أرقي لسانك، بسم الله أرقي كلامك، بسم الله بسم الله أرقيك واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أبطل هذه العيون نظرت لحديثه، نظرت لبلاغته وفصاحته، هو أفصح مني لسانا، هو أفصح مني لسانا. فاحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أبطل هذه العيون. اللهم أبطلها على فصاحته، أبطل هذه العيون على فصاحته، أبطل يا ربنا هذه العيون على بلاغته، على بلاغته. اللهم أبطل هذه العيون يا ربنا حسودة حقودة ومعجبة ومعجبة ومشتهية ومتمنية ومتهنية. بسم الله أرقيك يا بني والله يقيك من هذه العيون. بسم الله أرقيك من هذه العيون والأحساد والأنفس. بسم الله بسم الله أرقي لسانك وكلامك. بسم الله أرقي لسانك وكلامك. بسم الله واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله أرقيك والله يقيك سوءا عظيما، والله يقيك سوءا عظيما وشرا مستطيرا. بسم الله أرقيك من التأتأة، بسم الله أرقيك من التأتأة والتلعثم. بسم الله بسم الله أرقيك والله يقيك من هذه العيون على التأتأة وعلى التلعثم وعلى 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 ضر شديد وعلى بأس شديد. أبطل هذه العيون يا ربنا واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. علمه البيان، علمه البيان، علمه البيان. هو أفصح مني لسانا، هو أفصح مني لسانا. فتبارك الله فتبارك الله فتبارك الله. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أبطل ما على التأتأة والتلعثم يا ربنا في لسانه، في حديثه، في بيانه، في كلامه. اللهم أبطل يا ربنا ما عقد لسانه وربطه. اللهم أبطل ما على كلامه لا يفهم. اللهم أبطل يا ربنا ما على تأتأته. اللهم أبطل هذه العيون يا ربنا والأنفس توجهت عليه ودخلت فيه ولعثمته. اللهم أبطلها يا ربنا على التأتأة والتلعثم. اللهم أبطل هذه العيون نظرت له على بيانه وعلى فصاحة لسانه. اللهم أبطل هذه العيون يا ربنا. بسم الله يرقيك يا بني والله يقيك من هذه العيون. فتبارك الله فتبارك الله فتبارك الله فتبارك الله رب العالمين. فتبارك الله أحسن الخالقين. فتبارك الله فتبارك الله فتبارك الله. اللهم زد وبارك يا ربنا، اللهم زد وبارك يا ربنا، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك في حسن خطابه، في بلاغته وفصاحته. اللهم زد وبارك يا ربنا في كلماته وفي حديثه. اللهم زد وبارك يا ربنا في فصاحته يا ربنا وبلاغته. اللهم زده وبارك له يا ربنا. وأبطل هذه العيون يا ربنا نظرت له فأثرت فعثرت فعثرت فلعثمت فربطت فتعقدت في لسانه. اللهم أبطلها يا ربنا، أثرت عثرت عثرت أمرضت.
اللهم أبطلها تتجدد تتشدد تتعدد تتمدد. اللهم أبطل هذه العيون يا ربنا كثيرة. اللهم أبطلها يا ربنا من امرأة. اللهم أبطلها يا ربنا من رجل. اللهم أبطلها يا ربنا من أقرانه. اللهم أبطل هذه العيون من جيرانه وأقاربه. اللهم أبطلها فيه وعليه ومعه وحوله. اللهم أبطل هذه العيون مؤثرة. اللهم أبطلها مؤثرة وملعثمة. بسم الله أرقيك والله يقيك والله يكفيك مما على التأتأة والتلعثم. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه العيون الناظرة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه الأنفس المستقرة. بسم الله أرقيك من الأحساد العظيمة الكثيرة. بسم الله أرقيك من عقد في اللسان وفي الحلق. بسم الله أرقيك من عقد في الشفتين، من عقد في الدماغ، أثرت على الكلام، أثرت على اللسان. اللهم أبطلها بحولك وقوتك. بسم الله بسم الله. واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني يفقه قولي علمه البيان. هو أفصح مني لسانا اللهم أبطل هذه العيون يا ربنا والأحساد. أصابته مقارنة بينه وبين غيره اللهم أبطل هذه العيون المعجبة والمشتهية والمتمنية. اللهم أبطل هذه الأحساد والأنفس عليه وفيه ومعه يا ربنا. أثرت لعثمت. بسم الله الولي الحميد. بسم الله الفعال لما يريد. بسم الله القادر المقتدر القدير. سنعيدها سيرتها الأولى. أعده يا ربنا فصيحا بليغا. اللهم احل هذه العقدة في لسانه وفي دماغه تؤثر وتعثر وتلعثم. اللهم احل هذه العقدة في دماغه وفي لسانه يا ربنا. اللهم احللها وفكها بحولك وقوتك وقدرتك يا ذا القوة والقدرة المتين العظيم. بسم الله يرقي دماغك يا بني. بسم الله يرقي إشارات مخك يا بني على الكلمات وعلى اللسان. بسم الله يرقي لسانك وبيانك وخطابك. بسم الله يرقيك يا بني والله يقيك. بسم الله يرقيك يا بني والله يقيك سوءا عظيما وشرا مستطيرا. بسم الله الكافي فسيكفيكهم الله. اكفيه يا ربنا واكفي أباه وأمه وأهله واكفنا أجمعين الشر والضر والحسد والعيون يا ربنا. بسم الله يرقيك يا بني والله يقيك. بسم الله هو أفصح مني لسانا اللهم أبطل يا ربنا هذه العيون والأحساد على فصاحته على بلاغته. اللهم أبطلها على عقد لسانه عند البيان وعند الحديث والخطاب. بسم الله يرقيك والله يقيك من هذه العيون. أثرت عقدت لعثمت تأتأت. اللهم أبطلها يا ربنا بحولك وقوتك وقدرتك يا ذا القوة والقدرة المتين. بسم الله يرقيك يا بني والله يقيك. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله يرقيك يا بني والله يقيك ويحفظك ويكلأك. والله يردك كما كنت وأحسن فصيحا بليغا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه الأحساد والعيون.
لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. هو أفصح مني لسانا علمه البيان، فتبارك الله رب العالمين، فتبارك الله، فتبارك الله أحسن الخالقين، فتبارك الله. اللهم زده يا ربنا وبارك له، اللهم زده وبارك له يا ربنا في فصاحة لسانه وفي بيانه وفي بلاغته. اللهم زده يا ربنا وبارك له وعليه وفيه. سنعيدها سيرتها الأولى، سيجعل الله بعد عسر يسرا، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. اللهم اشفه يا ربنا بالشافية واكفه بالكافية وقيه بالواقية، وافتح له يا ربنا ولوالديه ولأهله ولنا أجمعين بالفاتحة يا فتاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وإذا مرضت فهو يشفين، ويشفي صدور قوم مؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيك، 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 ويحفظك ويكلاك ويعافيك. بسم الله، اللهم أذهب حرها بردها وصبها، بسم الله، اللهم أذهب حرها بردها وصبها، بسم الله، اللهم أذهب حرها وبردها وصبها،
بسم الله أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر اللهم عافه يا ربنا واشفه وفع بلاءه وضره وألمه اللهم يا ربنا أطلق لسانه اللهم فك هذه العقد يا ربنا من آثار العيون والأحساد في لسانه ودماغه على مركز النطق يا ربنا اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.